في أحد معارض ولاية ماريلاند عام 2017 لم تكن الخنازير المقدمة كجوائز تبدو في أفضل حال. أبلغ المزارعون عن خنازير محمومة ذات أعين ملتهبة وأنوف سائلة، لكن بينما قلق مسؤولو المعرض على الخنازير، انصب اهتمام وزارة الصحة في ماريلاند على مجموعة من زوار المعرض كان بعضهم قد داعب الخنازير، بينما تواجد الآخرون فقط قرب حظائرهم. لكن قريبا سيشخص 40 شخصا من هؤلاء الحاضرين بإنفلونزا الخنازير. في أغلب الأحيان لا تعدي الحيوانات المريضة البشر، لكن حين يفعلون تمتلك تلك العدوى المنتقلة بين الأنواع أو القفزات الفيروسية بين العوائل القدرة على إحداث وباءات مميتة. كيف تستطيع مسببات الأمراض لنوع معين أن تصيب نوعا آخر؟ وما الذي يجعل القفزات بين العوائل شديدة الخطورة؟ الفيروسات هي نوع من الطفيليات العضوية التي تصيب تقريبا كل أشكال الحياة. لتبقى على قيد الحياة وتتكاثر لابد أن تنتقل عبر 3 مراحل: الاتصال مع عائل مستهدف، العدوى والتضاعف، والانتقال إلى أفراد آخرين. على سبيل المثال دعونا ننظر إلى الإنفلونزا المصيبة للبشر. أولا، يواجه الفيروس عائلا جديدا ويشق طريقه إلى جهازهم التنفسي. هذا ليس صعبا للغاية، لكن ليبقى على قيد الحياة في هذا الجسد الجديد لابد أن يحقق الفيروس عدوى ناجحة قبل أن يكتشف ويقضى عليه بواسطة استجابة مناعية. لتحقيق هذه المهمة طورت الفيروسات تفاعلات معينة مع أنواع عوائلهم. تكيفت فيروسات الإنفلونزا المصيبة للبشر المغطاة بالبروتينات لترتبط مع مستقبلات مطابقة على الخلايا التنفسية البشرية. بمجرد أن يدخل الخلية يستخدم الفيروس تكيفات إضافية ليختطف الآلة التكاثرية الخاصة بخلية العائل ويضاعف مادته الوراثية. الآن يحتاج الفيروس فقط أن يخمد أو يتجنب الجهاز المناعي للعائل بما يكفي لأن يتضاعف إلى مستويات وافية ويصيب خلايا أكثر. في هذه المرحلة تستطيع الإنفلونزا أن تمرر إلى ضحيتها التالية عن طريق أي نقل لسائل مصاب من الجسم، إلا أن هذه العطسة البسيطة تجعل الفيروس يتصل أيضا مع الحيوانات الأليفة، النباتات، وحتى الغذاء الخاص بك. تواجه الفيروسات باستمرار أنواعا جديدة وتحاول أن تصيبهم بالعدوى. في أغلب الأحيان ينتهي هذا بالفشل. في معظم الحالات يكون الاختلاف الوراثي بين العائلين الاثنين كبيرا جدا. بالنسبة لفيروس متكيف لأن يصيب البشر، فإن خلية من نبات الخس ستكون بيئة غريبة وغير ملائمة، لكن هناك عدد مدهش من الفيروسات المنتشرة في البيئة لجميعها القدرة على مواجهة عوائل جدد. وبسبب أن الفيروسات تتكاثر سريعا بالملايين، تستطيع سريعا أن تطور طفرات عشوائية. معظم الطفرات لن يكون لها أي تأثير أو حتى تسفر عن ضرر، لكن نسبة صغيرة قد تمكن مسبب المرض من أن يصيب نوعا جديدا بشكل أفضل. تزداد احتمالات الفوز بهذا اليانصيب الجيني التدميري بمرور الوقت، أو إذا كان النوع الجديد أكثر ارتباطا مع العائل المعتاد للفيروس. بالنسبة لفيروس متكيف لإصابة حيوان ثديي آخر، فإن إصابة آدمي من الممكن أن تأخذ فقط قليلا من الطفرات المحظوظة، وإن فيروس متكيف لأن يصيب الشمبانزي، واحد من أقرب أقاربنا الجينيين، قد لا يتطلب أي تغييرات على الإطلاق. إنه يتطلب أكثر من الوقت والمماثلة الجينية لأن تنجح قفزة بين العوائل. تأتي بعض الفيروسات بكامل عدتها لتصيب خلايا عائل جديد بسهولة، لكن عندها لا تتمكن من تجنب استجابة مناعية. آخرين قد يأخذون وقتا صعبا في الانتقال إلى عوائل جديدة. على سبيل المثال يمكن أن يجعلوا دم العائل معديا، لكن ليس لعابهم، إلا أنه بمجرد أن تصل قفزة بين العوائل إلى مرحلة الانتقال يصبح الفيروس أكثر خطورة بكثير. الآن بوجوده داخل عائلين اثنين، يمتلك مسبب المرض ضعف الاحتمالات في التحول إلى فيروس أكثر نجاحا، ويزيد كل عائل جديد الاحتمالية لإحداث وباء كامل. يبحث علماء الفيروسات باستمرار عن الطفرات التي من الممكن أن تجعل فيروسات مثل الإنفلونزا أكثر احتمالية للقفز، إلا أن توقع الوباء القادم المحتمل هو تحد كبير. يوجد تنوع هائل من الفيروسات التي بدأنا في اكتشافها. يدرس الباحثون بلا كلل بيولوجية هذه المسببات للأمراض، وعن طريق مراقبة السكان للتعرف سريعا على التفشيات الجديدة للأمراض بإمكانهم أن يطوروا اللقاحات وبروتوكولات الاحتواء لوقف هذه الأمراض المميتة.